السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم ماين كرافت بحلقة جديدة على القناة. اليوم مجهز لكم مفاجأة، هسه راح تعرفون شنو هي. شو خلينا ننام، دنيا ليل. يلا نشوف، يلا سلام. يلا حطوا like، انا شكل يومية تقريبا بس سيد و يعني ينشرون العاب. ادري بناس، بس انا اقول اللي ينشرون العاب بس سيد وابو فل تقريبا ينشرون كل يومية. ما TNT فوقاها، ما TNT ما عنده دعم، يعني ما يصير هيجي. حطوا like، حطوا like. هاي تشوفون هذا بعض فتدني لا تضيعوا هذا، بس من الداخل المفاجئ هتقولون وش هذا؟ بني سمعت الصوت، سويت spawner. سالفة ال redstone هسه هاي هنا سويت دجاج. هنا يطلعون أبقار صغار. تعال زومبي زعطوط، زومبي زعطوط، تعال تعال تعال، زومبي زعطوط، زومبي زعطوط، زومبي زعطوط. بس skeleton فحم. عافية عافية، تقاتل، عافية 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 يا رياجيل. شغالات شغالات، حبيبي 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 حبيبي، شلون فزعني blaze، فزعني فزعة. يلا شباب نشوف هي هذه فاجأة. يلا نشوف، نروح على الحظيرة. وش قصب سكر؟ فدقيقة وارجع لكم. Playtown رجعت لكم. هذا وش شو اسمه؟ شباب ادوات راح تنكسر، ولا فلش ايدي احسن. الادوات راح تنكسر. يلا عود اصلحهن، ما قبل ما عندي iron. الله عندنا ما مطورات، واني كان عادي كسرت بيها، بس التطويرات مالتنا اسطورية. تخيلوا charms على pickaxe iron، شايفين هيجي؟ و fire aspect ما اعرف شو اسمه، و charms على سيف iron. رقي خبز. يلا خلينا نحوش. قصب سكر. مو للبيع. يلا خلينا نحوش. شباب انا قاعد الاحظ اكو كوما مشتركين بقناتي، يعني المقطع وما يشتركون، فتشتركوا يا اخي، شو انتظر؟ هذا الاشتراك ما ياخذ منك فلوس، سنت ما ياخذ منك، سنت من الدولار او شيء، كل شي ما ياخذ منك، لا ريال لا دينار، كل شي ما ياخذ منك، حتى لا جنيه. يعني هاي العملات. ما ياخذ من اللايك والاشتراك، ما ياخذون منك ربع ريال دينار، كل شي ما ياخذ منك، كل شي ما ياخذ، حتى جنيه ما ياخذ. انا اسف لبقية الدول اللي ما اعرف عملتهم. يعني كل شي ما ياخذ منك، اشتراك باللايك ياخذ شي. انا صار لي ساعة قاعد اصور لكم المقطع، اليوم 1000 مقطع، بديت اقول بالمقطع 1000 يوم. بس يلا المهم شباب، هاي البيضة مال التنين راح ادبها باللافا، شو اسوي بيها؟ لان ما اعرف انا احطها، فدا احدبها، اسوي لافا هناك. يلا انا اللافا اللي اذبها. تمام، يلا انا الانفنتوري هذا انا هنا افتح الانفنتوري. يلا خلي اذبها. يلا شباب خلينا نروح. يلا شباب انا ذبتها. لا لا كذي شباب، بس هاي وين احطها؟ يلا شباب انا من هنا خذيت اللي ما تابع الحلقة مال قتل التنين خليه يروح لها. ورحمة الله وبركاته. قلت المقدمة. ويلا شباب وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون لايك واشتراك في القناة، ومع السلامة. بالحلقة الجاية راح اسوي مال تنين، يعني وانا احط البيضة. مع السلامة.